Coucou tout le monde، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في قناة بينوكا Cuisine. اليوم ان شاء الله راح نديروا هذه الوصفة نتاع les madeleines، راهم دايرين حاله. تقدروا ديروهم كمشروع، ديروهم في les fiançailles تاعكم par exemple، النفاس، anniversaire، تمدوهم comme cadeau، يجوا هميين وشابين شابين بالبزاف. نروحوا مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. نحتاج في هذه الوصفة زوج حبات بيض، لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، ونزيدو قرصة الملح، وتان نزيدو يا اما la vanille، هنا درت انا pâte d'arôme تاع citron، ولا le goût اللي تحبوه، ولا تقدروا ديروا le zeste ولا قشور الليمون. ومن بعد نزيدو نص كاس نتاع السكر، انا درت هنا قل من نص parce que راح نكلاصيوهم، ولا تاني الا درت لهم fourrage تاني ديروا قل من نص باش ما يكونوش حلوين بزاف. ونخلطو مليح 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 هاد الخليط حتى يذوب السكر ولا يبيض الخليط هكاك. سكر يكون سكر cristallisé، سكر عادي. وبعد ما تجانس الخليط راح نزيدو كاس نتاع الفارينه. الاولى درنا نص كاس سكر، دركا كاس نتاع الفارينه تكون مغربله، ونص sachet نتاع خميره الكاطو اللي وزنها 10 غرام، ولا مغرفه صغيرة معمره مليح خميره الكاطو. ونخلطو مليح مليح مليح، ونروحو ندوبو نص كاس نتاع زبدة ولا مارغرين. هي في الوصفة الاصلية يديروا زبدة وانا درت مارغرين، بشرط تكون دافيه بزاف، يعني باردة، تكون دايبه وبارده. بالكو ديروها حاميه، يعني تذوبوا الخليط، تذوبوها قبل ما تبداو الوصفة تاعكم وتخلوه de côté يدفى بزاف، ونضيفوه la pâte تاعنا غير بشوية ونخلطو حتى يتجانس الخليط. نعاود نأكد، الزبدة ما تكونش حامية كي تزيدوها la pâte. وبعد ما يتجانس الخليط، والسر في هذيك la bosse اللي تخرج في ال madeleine هو انه la pâte تاعنا لازم تريح على الاقل ساعتين. كل ما تريح بزاف كل ما تكون ناجحة. donc هنايا نغطو papier film ونحطو في الفريغو من ساعتين وطلع. تقدوا même تخلوا la pâte تاعكم تبات وغدوه من داك تخدموا بها. نحكموا هذا ال moule، نديروا له المارغرين ولا الدهان، نغربلوا فوق الفرينة ونحطوا la pâte تاعنا في une poche à douille هكاك باش الخدمة تكون شابه ونقيه، وندخلوه le four تاعنا على 180 درجه مئوية من 15 دقيقة 16 دقيقة يطيب. هاي ليكم الكل. ال four لازم يكون مسخن قبل لا تحطوا les madeleines تاعكم، سخنوه قبل مليح عاد تدخلوه يطيب. ومن بعد نحكموا هذاك le moule، نغسلوه مليح، نشفوه très très bien، ندوبوا الشوكولا اللي تحبوها ونديروها هكاك. كاين يدير هكاك مغرفه ومن بعد يدير الكاطو تاعه. انا ما نبغيش هكاك parce que le moule جاي فيه les creux. ونحطو هاك les madeleines تاعنا، ندخلوهم لل congélateur دقيقه، زوج، 3 minutes ديموليو هكاك، طريقه سهلة. شوفوا، الا بغيتو ديروا ال fourrage ديروا قبل ما ديروا تكلاصيوه، ديروا ال fourrage تاعكم confiture ولا غاناش ولا plutôt chocolat ولا هذوك ال fourrage هذاك تاع les fruits، وعاد تكلاصيوه. و la décoration تكون على حسب le thème، تقدروا تخليوها هكاك كيما تقدروا ديروه في pyramide. شوفوا كي تركبوا في les pyramides، في كل حبه نتاع les madeleines ديروا فيها زوج نتاع les cure-dents وتمونطيهم من تحت حتى للفوق. وهاي ليكم ال pyramide تاعنا، شوفوا كي خرجت شابه بالبزاف. تقدروا même ما تكلاصيوش وتعطوه لولادكم يدوه معاكم l'école. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفات. تهلاو في رواحكم، بالسلامه.